كيفاش مولاها جاك بريم قدر. ركزوا معايا مزيان حيت باش غتفهموا هادشي غتوليو ندير هادشي حيت انا مقتنع به. او هذا الكتاب ما بقاش قصة او خيال علمي، وانما فيه تق الناس، وفي نفس الوقت دار واحد ال groupe فين كاع الناس اللي مامنين بهذه الفكرة كيتجمعوا وضحوا بال carrière ديالهم اعتقادا منهم على انه نهاية العالم قربات. هادشي كامل كيوقع عالم النفس الاجتماعي اللي ديالها حتى الاخير، فين غادي يشوفوا شنو غادي يديروا هاد الناس نهار غيعرفوا بلي راه ما غادي. ولا ولدها اللي ضحية ديالها. واش لهاد الدرجة صعيب انك تربي الوحش؟ ونتلاقاو في حلقة جديده. تهلاو في دوك العيالات اللي مقابلين لكم ولادكم، مربين لكم ولادكم، صالوا مولاتي كتصبر معاك على كريديات، على هي تغلط ما نديش عليها. ونصيحة، الا غتغلط تغلط في دارها، كاينه ولا ما كايناش، لان كل صحيبتك عندها صحيبتها وكل عشيرتك عندها عشيرتها، وسيري فات جوج غادي يولي حديث الصواني وغتولي معاوده وكلام، وغيولي ريال ديال الجوي كيفخر المدينة كاملة اخبار وخبار راجلك. درت فيها كنور ديال الدجاج، وراها ساهله هاد la soupe، ساهله بزاف. غادي ناخذ منها واحد شوية باش نتعشى. دير شوية الربيع، دير الحامض، زيت العود، فرماج الماعز هانتوما اللي توفر عندكم. ما سخيتش بك، ما كرهتش انا معاك حلقة جمهور لاله مولاتي، والجلسه معاك هذه الجلسة الرائعة والراقيه جدا. شكرا على الهدوء ديالك، على الرصانه ديالك، على الركود ديالك، على هذه الكلمة. هيا بطاطا كملات. هادو لقيتهم حتى هما في Superstore، حقرتهم حيت ما كانش كيسحاب ليا تيدخلوا ال micro-ondes. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيدخلوا ال micro-ondes وتقدري تحطيها في. ندير هنا salade، غادي ندير البطاطس في ال air fryer. بغيتوش ليكم ولكن راه باين ان فيه الربيع. وهذيك فلفله راها فلفله مشوية، هاد الفلفله هادي راها فلفله مشوية. وهنا الماكلة اللي غندي معايا للخدمة غدا واجدة. درت شوية ديال ال dessert غسلتو. عندي واحد الترموس فين كنحط شوية غادي نديرو التميرات. ندير اللوز. No problem. You can take a video of ours as well if you'd Thank like. you. Yeah, Yeah, of course. So the damage is right here. Okay. It's on Yeah, the the bottom. crack down there, it's all popped out. Yeah, no problem. And the lady who took a look on it, she also said that you gotta change all the bottom parts because there is another damage here. And I asked her if I can make a claim for this too, and she said that there is no need to make another like claim the because struggle there, it's probably already broken, so- Yeah, no problem. And yeah, that's it. Easy peasy. So they also said it's gonna take 2 days, right? 2 days or so. Yeah. Well, Okay. it depends, right? So it's hard to say. The reason I say that is we can't see what's behind the bumper, so I don't know if it's just surface level or if there's more damage behind Yeah, it, that's one right? more thing. Yeah, she told me about Exactly, that. right? Yeah. So if there's more cars back there, then I have to wait for those cars to show up. And yeah, so yeah, I make the claim at ICBC for the bottom, but we did see that one too. Okay. Okay, and she said that's a different claim, but unfortunately, it can like what the thing is. My husband, when he was driving, he went into a big rock. Okay. So we didn't know if that was a part of the rock. So I don't know if we can. I can't do anything with it right now unless you want to take your car back with you. I'd have to send it back up for review, and it'd probably be at least another 2 weeks before it can. Okay. Yeah. Okay. Because I can't touch it until ICBC says I can. Yeah, one more thing. The car is very messy because I went camping last week. Sorry about that. We've probably dealt with 10 times. Okay, yeah. Perfect. All right, so this is the courtesy car I'll be putting you in here. Okay. I just want to go around it with you and check for any damages. Okay? Yeah, of course, yeah. Yeah. So That's I why I'm can tell filming. Yeah, there's a little bit of scraping right in the front there. A little bit of scraping here. A little bit of scraping Oh, yeah. there. I just so see that. there's definitely scraping on the front bumper in the lower areas. Okay. So you didn't charge I'm the not people. worried about out easily. Yeah, one more thing. So do you charge like the damage in the front? Do you charge your customers for that or no? Yes, we do. Sometimes it sneaks under our radar, and we didn't notice it like that over there. But something small like this will take me 5 minutes to polish. Okay. But, like, yeah, because obviously- I do have the same problems in my car as well. Yeah. If And it's what something is it? small, we're not too worried. If it's big and concerning, it's a different story, right? Yeah. Okay. I always like to check to make sure the glass is all good. And looks fine on this side. Good over there. There's some scraping right here. Here. Okay. And that is everything I have noticed. Feel free to keep looking around. I'm just gonna check the gas. Yeah, scraping on the bottom. So the gas is Sorry, touch where is above. it? Because I can see where is it. Oh, Which yeah, one? you can. It's right down here. You can see it when you get in the vehicle. It's just a touch above half a tank. Okay. Yeah. So we just ask that you return it at half a tank. Okay. Yeah. So جبت طوموبيلتي تصايب حيت فيها واحد الضربات من التحت وعطاوني الطوموبيله ديالهم. داكشي علاش كنت كنصور باش نتاكد الا كانت فيها شي ضربه ولا شي حاجه باش ما يلصقاش فيه يقول لي رجعها خلصها علينا ولا شي حاجه. وكيوريني حتى l'essence باش كنرجعها ليهم في نفس l'état اللي كانت. الا كان فيها النص راه كنرجعها ليهم في النص، كانت كان نقص نرجعها ليهم في زعما عامر. هادشي اللي كاين. ومشكلة ديال الطوموبيلات قصار في ال parking، خاص الواحد يرد معاهم البال حيت كتقدر تضرب بهم في ال parking. يا كدار دار النص ديال ال tank. انا خديت ليه التصويره ماشي ما كانش في النص، كان شي حاجه اقل من النص. معليش، بسم الله، اللهم توكلنا على الله. المرايه كلشي هو هذاك. كنحملش نسوق طوموبيلات عباد الله حيت ما مولفاش عليهم، كنخاف. بسم الله. كان انا ما عندي ما ندير، خصني طوموبيله باش نتحرك. Oh no، شتني الضو الاحمر. هادشي اللي كاين. Hi, you came right in the bike lane. Yeah, I know, You but I should've didn't. waited. Yeah, I know, but I didn't see the lights. Okay, fair enough. Have a good day. Thank you too. اللي كي هضرت معاه ديال عطاني جبر ديال الثقه. الدوره اللي غندور شدني ضو احمر حيت الدوره ديالهم فيها feu rouge وانا ما شفتش الضو، الشمس ضرب عليا على عيني. قال لي انت راكي واقفه في الخط ديال هذا الناس اللي كيركبوا في les bicyclettes. وانا نقول لي ما شفتش الضو، ما شفتش الضو. قال لي fair enough, fair enough. واش بغيتي؟ ما عشان غنوقف فيه غير هكاك حيت بغيت، راه ما شفتش الضوء. اويلي، تا درت هو يولي orange، مع الدور اللي درت هو يولي orange وانا نوقف، قلت بلا ما نكسيري. ايوا الحمد لله. بالنسبة للناس اللي ما غاديش يفهموا، هو جبت الطوموبيل ديالي تصايب في ICBC، يا ربي، ال Craftsman Collison، حيت كنا واحد النهار مشينا درنا camping وسلمى، وراجلي بغى يخرج من البلاصة اللي كنا مخيمين فيها، وكانت قدامه واحد الحجرة كبيره، هو ما شافهاش، الطوموبيله ديالي عاليه، وهو يدخل فيها، يعني الحجرة تخشات ليه تحت الطوموبيل وقمشاتها مزيان. وفي نفس النهار جينا نشوفوا الضربه، لقينا ضربه اخرى في الجهة الاخرى، ما عرفناش شكون دارها. انا بعدا ما عمري عقلت راسي درتها، هو ما عرفتش حتى هو، كيقول لك ماشي انا، كون كنت انا كون قلتها. ايوا صافي، درت claim في ICBC، هما الناس ديال l'assurance ICBC، وعطاوني واحد الرقم وديتها ل Craftsman Collison، والمبلغ ديال ولا الثمن ديال التصليحات غادي تمشي l'assurance ديالو، يعني هو غادي يزيدوه في l'assurance، هو غادي يزيدوه في l'assurance. يعني مثلا الا كان التصليح تقريبا تقام عليا ب 1000 وشي حاجه، 1500، 1000 وشي حاجة بحال هكا. بدلوا لي كاع ديك الحديدة الكحله لتحت، البياسه الكحله لتحت، بدلوها ليا كامله. قالوا لي تقدر نصيبوها ليا في يومين، قالوا لي نقدروا نخليوها عندنا مده اكثر الا لقينا الله يستر ضرات الطوموبيله حتى من التحت، من تحت هذيك البياسه. الحمد لله ما كان والو. يعني علمتهم على تيساع، عطوني rendez-vous، كومونداو البياسه، جات جابوها، ومؤقتا عطوني الطوموبيله ديالهم ديال البلاصة ديال التصليحات بين ما يرجعوا لي انا الطوموبيله ديالي. و les frais ديال هادشي كامل غتزاد في l'assurance اللي دار ال damage، يعني اللي ضرب الطوموبيل، اللي هو راجلي. يعني في l'assurance ديالو الا كان مثلا تيخلص، ما عرفتش شحال هو كيخلص في l'assurance ديالو هو اللي ما عنده حتى شي علاقة بطوموبيلتي، بوحدها l'assurance ديالو بوحدو، الا كانت كيخلص واحد 100 دولار، شوف الله اعلم شحال واش غيخلص المبلغ في عام ولا في عامين، ما عرفتش شنو غادي يديروا معاه، ولكن غادي يزيدوا ليه هذاك المبلغ، يقسموا لي مثلا على عام ولا عامين، كل شهر يخلص منه واحد المبلغ حتى وكان يكمل. تقريبا كان بشي 1500 دولار غير هذيك البياسه، غير هذيك البياسه 1500 دولار. ايوا الحمد لله ما تجيش غير في الصحه. يلا بس غنعرف فينا هو داك ال frein à main. ما عندهمش frein à main، ال frein à main automatique. صافي، ال frein à main بحال ديالي. صافي، ملي كديري normalement كيخصو يتافيشا تما باش كتاكدي بلي راه ال frein à main داير، باش الطوموبيله ما تزلقش ولا تمشي ما تعرفيش. هادشي اللي كاين. صاكي وندردب نمشي في حالاتي، ارجع للخدمه. خديت اكثر من ربع ساعة ولكن كان عندي ما يتقضى. نشوف هادشي كي كيتسد. There we go. الكاطو في الخدمة جا معلق. بما انني دويت على الخدمه، قلت نقول هاد الشيء اللي جاني في خاطري. هو ملي يلاه كنبداو في شي خدمه، كنبغيو نبينو دائما احسن ما عندنا، اننا ponctuels، اننا flexibles، يعني لا عيطوا لك النهار اللي مثلا اللي جالسة فيه ولا النهار اللي ما خداماش فيه، كتجي كتخدمي، ما كتقدريش تقولي لهم لا. ولا حتى في الخدمه، الناس اللي يلاه كيشوفوك حتى هما كذلك كيستقبلوك ببشاشه، كيهضروا معاك مزيان، تيتعاملوا معاك مزيان، وتنتي نفس الحاجه، ما تبغيش تخسري لهم خاطرهم. اللي قالوا لك شي حاجة اللي انت ما مسلكاكش، كتقولي لهم الله يسامح يا ودي نديرها، وما كتقوليش لهم كاع راه ما كتعجبنيش، كتسكتي، تتخليها في قلبك، تقولي واخا معليش نديرها هادي، لا لا ودي الدنيا هانيه. وانا هذه قاعدة لاحظتها وقيلا ربما في الاغلبية ديال المغاربه، فينا هذيك انسان ملي يلاه كتعرفي، خصوصا في الخدمه، كنهضر نبقاو ديما في الخدمه، ملي كتخدمي مع شي واحد جديد، يلاه كتعرفي عليه هذا، كتعاملي معاه بلطافه، هادشي كله مزيان. ولكن من جهة اخرى اللي لاحظته انا عن تجربه، ربما انا كاع التجارب ديالتي كانت خايبه، ويقدروا ربما الناس كانت عندهم خايب وزوين، انا من كاع التجارب ديالي بهذه الطريقة الصراحة ما سلكتنيش. علاش؟ حيت الناس تيولفوها فيا، الناس تيولفوها فيا وتيقول لك هذيك راه ظريفه، هذيك راه عطيتها هذيك الحاجة اللي انا مثلا ما بغيتش نديرها غديرها، راه ديما كتقول ما عمرها سمعتها قال. بحال كي كما كنقولوا بواحد اللغة تيعبروك، تيشوفوك واش كتعرفي تقولي لا ولا اه ولا لا، ولا ما علمتيهمش من الدقة الاولى تقولي لهم لا، كيولفوها فيك وكيدسروا عليك. بهذا المعنى هذا. داكشي علاش ماشي عيب، حنا حتى في المغرب عندنا بحال الا عيب شي واحد يقول non merci، non merci. وشي واحد باغي يعطيك حلوة وتقولي ليه non merci، حنا عندنا في المغرب عيب، تاخديها وتسكتي، تخشيها في فمك، تاكليها وتمضغيها، ما تقوليش ما عجبتنيش ولا شي حاجه. هما وهذه بصح صراحة انا حسيت بهاد الحاجة مزيانه، الواحد يقول لا ولكن بطريقة لطيفه. سمح لي ولكن هاد الحاجة مثلا ما كناكلهاش، سمح لي ولكن هاد الحاجة ما نقدرش نديرها، كيضرني مثلا ظهري. حيت ملي ديما كنكونوا ظريفين بزاف وكنسمحوا في حقنا وهداك الشيء اللي ما كيعجبناش كنديرو واخا ما تيعجبناش، شحال كاع قدك تبقى ديك الحاجة ديرها وما غتعياش؟ غادي يجي واحد النهار وغادي تعيا، تقول ماشي انا ديما ندير هاد الحاجه، ما تتعجبنيش، ما تنبغيش ندير انا هاد الحاجه. مثلا نهار غتقول لهم شي نهار لا، غادي يقول لك وانت ديما كديرها، علاش جيتي انت دابا تبدلتي؟ علاش تبدلتي علينا؟ النهار الاول ديرها كاع، المرة الاولى كما قلنا، اول نهار، ثاني نهار الخدمه، ثالث نهار، صافي. رابع نهار قول ليه وما ديرهاش مني عفاك، قلة الصواب، ولكن راه حاولت، ولكن راه ملي درتها ما لقيتش راحتي، ما سلكتنيش هاد الحاجه. هادشي كله كيتكتسب مع الوقت وعلى حسب التجربة ديال الانسان. وانا هادو من بين الحوايج ولا من بين الحاجات اللي هي نتعلم نقول لا من البداية ديالي في الخدمه، باش الناس ما يولفوهاش فيا ويقولوا هاد السيدة راه ما تتقولش لا. حيت كل خدمة كنخدمها كنتعلم فيها حاجة جديده، وتنقول خدمتي الجاية هاد الغلط ما غنديروش، وكيكون تحسن من وراء كل خدمة جديده، تلقى واحد التحسن. وأخيرا رجع داري بعد يوم طويل جدا وشاق. أكيد كما ترون الضوء لسه قاعد، حيت النهار ولا طويل. الحمد لله، انا كيعجبني، واخا بعض الناس ما تيعجبهمش، انا تيعجبني، حيت كنسير الخدمه، تنخرج في الظلم، كنخرج في الظلام، كنحس براسي ما رجعتش للدار معطله، تنحس براسي راجعه للدار بكري بحال كاع الناس. هادشي اللي كاين، خليكم معايا، هذا ما كان. الطريق كيفاش دايره؟ خاويه، كلشي في الدار. بالكم الطوموبيلات من ورايا.